هلاو، شلونكم؟ هذا الفيديو اليوم حنحكي لكم بيه على شلون احنا قضينا وقت حلو دنباوع المسلسل اللي احنا كلش نحبه، اللي هو Stranger Things. هنا كنت يوم كان عندنا كلش طويل، بس بنهاية اليوم كانت تنزل الحلقة، فقلت لا، لازم نتحدى الخوارق الطبيعية ونسوي لنا يعني قعدة هيك حتى شنو نباوع المسلسل. فقبل فترة اني كنت دا اقلب بالانترنت، شفت اكو وحدة مسوية اكل وحلا يشبه الصور اللي موجودة بال Stranger Things، فانا قلت يلا خلي اسويها. فهنا أنا دا أسوي الحلا اللي هو يشبه هاي اللقطة اللي ب Stranger Things. هذا الحلا اللي هو مثل التراميسو اللي هو نفسه بالنسكافيه، فسويته واجا غزوان هاي على اساس هو هنا دا يساعدني، بس هو كل شيء ما دا يساعد، بس دا ياكل بنفس انا الوقت. دا اشرف، انا الاشراف. لا لا، انت دا تاكل ودا تزعجني. لا، دا ودا أقدم تنطيني باعي. ملاحظات ما حد رايدها منك. ملاحظات قياديه يعني. لا لا، لو ما حد رايدها صراحة. انا التوجيه علي. لا حبيبي، ما حد انا رايد. العقل، انت العضلات. لا، انا العقل والعضلات. لا، انا لا. متاكده، okay. العضلات هاي هيك منطيك اياها طبعا. ها هيجي، okay، شكرا. المهم هاي هنا قعدت دا اسوي الاحرف اللي بالانجليزي. وكنت اول مرة دا اسويها وكلش excited انه طلعت كلش حلوه. هنا وطبعاً- زوزة ما حافظه التسلسل، فاني قاعد ارد لها بالهذا A B C D. ها اي صح، لان انا ما اعرف، يعني تعرفون. بالضبط. يعني تشوفون صعبة ايدي على علي. اليسار موجوده، انا قاعد اوجهها إيه، يعني ما تنق على راسي، هاي ما لا، يسموها دا أنطش واقف لا على حرف. راسي. لا حرف، مو ما تعرفي التسلسل. صح. أي. فانا هنا شنو بديت اخترع؟ جبت خاشوقه وقاعد اسوي بيها لين ما عندي عوده مال اسنان، هي المفروض بالعوده مال اسنان. هاي سويت بيتزا، جبت عجينة مال بيتزا وفكيتها وقصيتها على شكل الوحش اللي موجود بالمسلسلة، وجبت معجون وكاتشب وهالسوالف، خليته كصلصة حتى يصير أحمر. ولي فوق هذا اللي هيك المتنبت، هذا اللي هو جبنا بصل ونتشخناه بشكل عمودي بالعجينة وطلع مثل الوحش. فأنا هنا كنت كلش فرحانة، سويت هاي الحلا اللي تشبه هاي الصورة، طلعت إبداع. تونسوا. اشوفها ما تاخذ. خشمها ما ياخذ دم. 12 minutes 33 seconds. بابا. يا baby، وحشوني معزز. How are we feeling? شفتي شلونكم زين؟ Okay. Yeah. Okay. God, that was 12. A new lead, perhaps, to offer more false hope. Not yet, doctor. وين فينسنت؟ اقول وين شايفتها؟ يابا. Sergeant. كبروني. كلها تدور على البنية. على ال girl 12 كبراتنا، بس ايش قد حلو، احنا شفنا هالقد من كان فيلمها المشهورة بالسيد، والله عبالي ماتت، يعني ايش انا موت المرة، بس يعني. هاي وين ذولي؟ بال upside down، بال upside down ذولي. No way! I'm not sure. I didn't see. I was distracted No by Diana way. Ross. I saved 4 سوي seconds. المقر هناك. Highly doubt that. No, it was very fast. I know you're scared because of everything that's happened. But the crazy stories people tell, I mean, I get scared sometimes too. تصير toxic، يعني دسته بالغلط، so what؟ I'm sorry. ترى you being toxic والله، يعني شوية chill. زوزة متعلمة كلمة جديدة اليوم. لا، نفس الإحساس، يقول ابنها يقول. حسين. Will! عدل هو هنا. No, I can't. شو اريد اعذبك بشنو؟ انه احنا يوميا حنباع حلقه. تدرين ليش انا اقول لك حتى انه ليش احب اباوع يوميا حلقه؟ لا، ما اريد اعرف، انا احب اباع اربعه بنفس القعده، غزوان. I know يا روحي. بعد خلينا نتفق أنت اتفاق. فارغة. بس اني فارغه، خلينا نتفق. هذا اخي شلون اشوفه سوا؟ deal. اللي قدام. deal اللي قدام، لين انت تبزع امي. مو قصه فد شيء، انت فارغه ما عندك شيء، انا وراي لازم اقوم اسبح. جد يا الساعه 11:30 لازم اقوم اسبح يعني. ما دا اذا اقول لك هسه، ما دا اقول لك هسه، بس غزوان، ما دا اقول لك هسه، بس اسمع، بس اسمع. بقيت من لا، اوقفي، خليني اجمع الكلمه. من شفنا ال season اللي قبله مو كنا نشوف حلقه بالغداء وحلقه بالريوق وحلقه لا لا. بالعشاء؟ لا، مو لهالدرجه، ولا حلقه بالغداء اصلا ما كنا. والله شفنا ثلاث حلقات okay، باليوم. بس خل هسه، بس stop stop، up yours too. Well, up yours too. زين، بس اسمعني، بس اسمعني، بس اسمعني، بس اسمعني. انا ما دا اقول هسه، بس دا اقول باكر، اذا بما انه ماكو اي جيم وحتتكرم علينا انه نباع فد حلقتين ثلاثه. باكر نكملها اصلا الاربع حلقات، ثلاث حلقات هي باقي، باكر نكمل ثلاث حلقات، okay؟ وش وقت تنزل البقيه؟ هم انا شو العلاقه؟ I know، I know، بس شو وقت يعني؟ بنص ال 12 اتخيل، والحلقه ينزلن وبعدين تبقى الحلقه الاخيره اخير يوم بال 2025. Maybe اخوها، لا مو اخوها، هذا اللي مات، او maybe it's Eddie. هو انا هسه دا اقول لك maybe it's Eddie، somehow he survived بال upside down. Upside down، فهو يروح لها بس يقلها دا يحذرها، بس ليش ما يروح لداستن؟ شنو؟ ليش ما يروح لداستن؟ يعني هو بال upside down عاصي سوزي. ليش دا يطلع بس للطفله؟ ماكو اي reason. ما اعرف. بس يمكن دا يطلع للطفله لين يعرف هو اتصال ذاكنا اتصل بالطفله، عندها اتصال قوي بيها، بس ما يقدر يروح المايك لان مايك الجاسوس مالته. لا، ما اعرف شلون اربطها. زلصتيها انت، مو ربطتيها. اي صراحه، لا، بس حلوه والله، كلش حلوه انه هسه هوبر عصا جوا، زين. هابر عصا جو، داستن ما نعرف ايش صار بيه. داستن عزا، بس لا يموت، لا لا. لا، ما يعني أتخيل، مو من البداية. مو من على أول الأقل. حلقة، إي. لا يعني لا، ترى لعبة نفس، بس هم يقولون انه بالنهاية حيصير بكي هواية. اكيد، هو لازم، يعني هو لازم، it doesn't make sense انه كلهم يبقون عايشين. ماكس ما نعرف ايش راح يصير بيها. ماسك اتصور. مو ماسك. ماسك، ماكس. ماكس. ها، عنده اتصال بماكس 2، هسه تطلع ماكس، هسه تطلع الماكس البنية اللي، لا، بس ليش مستر جوز تتنكر لها؟ زوزة، انت لازم تستوعبين ايش وقت توقفين تنتظرين لحظة لا لا. تفكرين. لا، بس اسمع، بس اسمع، بس اسمع. تستوعبين بس انت اسمع. تقولين. بس اسمع، maybe هي متنكرت لها. شلون؟ زين، ليش متنكرت لها؟ حتى هو ذاك فكنا ما يعرفها. يا نهار اسود! ايه ده يا جدع؟ ده الواد منصور. ماله؟ ما بيجمعش. Maybe. شلون maybe؟ شنو المقنع اللي بيه؟ ما ادري. Oh my God، oh my God، احنا هسه كملنا ورا يومين، كملنا الحلقة الرابعة. قلت له لازم نصور، قلت له لازم نصور. لا، رهيبة كانت، يعني صارت شغلات، اكو شغلات متوقعيها مثل ما نقول حللناها مال ماكس. ماكس من طلعت انا شفتها بالتيك توك، شفت قاعدين وكاتبين اللقطة لما تطلع ماكس، قلت خرب حظي، فيعني قلت هاي انحرقت علي. بس مال هسه بالاخير زي عداها، اول ما بدوا بال season بدوا لقطة حلوه، لقطة حلقة حلوه. هذا الحلو بالمسلسل، انه يعني ما ينطوك مثلا الحلقة بكاملها كل شيء ماكو، اخير وبالأخير، 5 دقائق اخير قبل ما ينهونه يصير فد شيء، ها واذا حتى تنتظر. لا لا لا، لا، من من بداية. بدايتها لحد ما يعني بدايتها ايش قد، اول 10 دقائق عرفونا المدينة شلون تغيرت، سووا بالشق، سووا بالاذاعه. هي خلاص. وراسا الاذاعة قامت تضوي وهالسوالف وبدات تصير شغلات. بالضبط. راسا. يعني انا اريد اعرف منين دي يجيبون يعني القصه، منين دي يغذوها؟ ترى واحد تخلص لا، القصة بالذات يغذوها. مو بس يغذوها، كلش نادر انه تشوفين مسلسله تبدي season اول حلو وال season الثاني بعد احلى والثالث بعد احلى والرابع والرابع أحلى والخامس. والخامس يعني واحد دي يطغي على ال season اللي قبله. كلش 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 وياك، لاني يعني هذا ال season هاي اول اربع حلقات، لا شقاقي، اخر حلقه، oh my God، oh my God، من ويل، من مايك لو ويل؟ ويل، هو ويل. ويل صار ذكنا، oh my God، انا عيطت والله العظيم من عيوني. انا قلت هسه حتطلع، من حكت ويا شو اسمها روبن. روبن، ايه. قلت حيطلع عنده فد قوه، حيقدر يوقفهم، يبعدهم، بس مال يصير قوته نفس قوة رهيب. فكنا. لا لا، رهيب، وحتى الطريقة اللي قام يكتل بيها نفس الطريقة اللي يكتل بيها فكنا، من يطق الايدين يطق الايدين. والرقبه. شلون؟ oh my God. رهيبه، يعني نهوها نهاية رابع حلقة بحيث يعني كل اللي شلون يخليك تنزل اللخ؟ بالضبط، النص الاول من 12 يمكن اتخيل. خرب بالحظ. هذا الشغلة اللخه، انه من هم دي يخلون، اريد افتهم هاي شلون دي يسووها، من دي يخلون حلقة كاملها ساعة ونص، ترى لازم يصير boring بلحظة لحظتين. بس هم لا. ما حرفيا That's الساعة ونص الساعة ونص تمر هيك ومشدودين هيك قاعدين إي احنا. والله العظيم، يعني بحيث احنا هسه الساعة 10 الصبح يمنا دنباع المسلسل هالقد، لان البارحة باوعنا حلقتين ونص، ما قدرنا ننتظر لليل اليوم حتى نكمل الحلقة، لا لازم نباوعها. لا، تشد، الهد تشد، يعني تشد. لا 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 لا. تشد. لا لا، كان كلش حلو يعني. وهاي يمكن اول مرة اشوف مسلسل، مو اول مرة بس واحد من المسلسلات نفس الشيء، شفت فايكنج، فايكنج كان التمثيل مالهم قوي. حلو حلو حلو. هذه من المسلسلات اللي التمثيل مالتهم يعني جايبين، بالبداية كانوا ال season الاول جهال، بس بعدين كبروا تمثيلهم. تمثيلهم. لا، يعني وكل تمثيلهم يعني مو حتى ال sides، يعني انه اللي دا يمثلون على ال sides كلهم تمثيلهم حلو. ليش لمايه من دتشتها من كثرة الهاي ام هولي، من كثرة البطل ودتشت الهذا، هاي لو اني افلت زين. لا، يعني تحس انه الصدق دا يعانون، تحس صدق انه هم دا يشوفون فشي غريب ومخيف ودا تطلع عندهم هاي الغريزه. لحد الان انا عندي احلى لقطة صار بها تمثيل قوي من اللقطة من وقع ويل، هو وقع على القاع ومن قام يحرقوه وقام يرجف هيك ولا قام عليه. يرجف، إيه. اقوى لقطة تمثيل بالمسلسل بكاملها، لان كان يعني كان الوقع طفل. كان طفل والوقعه ومو بس دا يعيط، جسمه ما اعرف شلون دا يسوي. اكثر شيء يمكن هو هذا اللي شدنا بيها، مو مألوفه، هي صح وحوش، بس نقدر هسه نقول احنا كل الافلام الحربية طلقات، بس هي كلها تختلف. نفس الشيء، هي صح وحوش، بس القصة اللي دي يعطوك اياها كانما انت حرفيا دي يحجون وياك كطفل قاعد دا تقرا قصة مصوره. فدا تقرا كوميكس نفس Oh my بحيث انه God. دا يعطوك اياها بعد صار هنا، بعد صار هنا، بعدين هيك صارت، هيك صار، بحيث انت مشدود. حرفيا كانما انت طفل قاعد تباوع كوميكس، مو يعني حتى اذا تشوفون المشاهد اللي بيها، اكو بيها مشاهد اصلا يعني حتى نستغرب شلون نتفلكس خالية، مثلا بيها تقطع وبيها مثلا ليش هاي تطور من فوت ايده على غد غزوان يقول نظف خشمه من ورا. طبب ايده. من طلع من طلع من قدام. عينه ومن خشمه ومن اذانه ومن هاي حلقة. يعني اكو هواي لقطات مسلسلات بس يطلعوها الكاميرا اندارت والدم طفر على الجامعة او هيك على الشاشه. لا. هذه لا، التصوير خرمشه. بالضبط، التصوير مباشر، فهي صح انه خالين جهال يمثلون بيها، بس بنفس الوقت القصة هي ابد مو مال جهال ترى. no. دي يحكوا لك شلون بدت، وهي صارت مال جهال بدت لان بدوا الممثلين اللي بيها جهال، فالعالم اخذوا الفكرة الغلط. انه هو هي ال show لا، انه هو الجاي. مال مراهقين. هواي من نزلت اني post مال مراهقين. يابا انت زين، انت هسه عوفك مراهقين، هسه احنا نباع كلنا شغلات، بس هسه انت شوف الفحوى يعني هم مال لان المسلسل. خيال علمي قصدهم مراهقين؟ اكو ناس ما تحب الخيال، واكو ناس لان مال مراهقين وجهال. اللي حد عن هاي الاربع حلقات اللي فاتت، يعني يمكن من اكثر المسلسلات اللي شدتني. يعني انا كلش احب لما مسلسل تخليك هيك كلها. احنا البارحة بحيث من طلعت ماكس، على الرغم انه اني ما كنت متاكدة كلش، بس من طلعت فرحت لي. انا احب ماكس، وان شاء الله يرجعون ادي، ان شاء الله. ادي أحسن. اتخيل راح يرجع. تدرين شلون راح يرجع ادي؟ لان هو بعده عايش بال مو بس بعده لا، عايش. بس هو انقتل. لا، مو هو اكو سالفة اللي قتلوه باعي، مو هو هي بيها شنو الفكره؟ تخيل اللي قتلوا ادي كانوا خفافيش. لحد الان الخفافيش ما نعرف شنو تاثيرهم. Okay، فاحتمال راح ياخذوها من باب شلون القصة مال ال legend مال vampires، وهو مهتم بال metal وال dark وهالسوالف. فراح يرجع، بس يرجع بس بال upside down كوحش. شلون فكنا تحول؟ يرجع يتحول كوحش، بس عايش بال upside down. هو هذاك يعني شلون هو حتى جيتاره وهالسوالف كله بال upside down. هو فكرة شخصيته مال upside down. اي صح. أدي. صح. فاللي باعوا احنا انا وغزوان احنا من الناس كل شيء. كل شيء نشوف، وعداها احنا انه من الاشخاص اللي كلش نحب ال games والمسلسلات والافلام، رغم انشغالنا ويومنا وعندنا جهال وغزوان عنده شغل، بس لازم احنا خالين هذا الشيء بحياتنا، انه لازم نبقي هذا الشيء الشغف من عندنا، لان تخيل يعني انت تعوف اكثر شيء انت تحبه، زين؟ ماكو داعي اصلا اعوفه، ليش؟ ماكو داعي، اي، بس من الناس انا مشغول، كنا مشغولين، ما مو حجه. Okay، مشغول. لحظه، ما عندك ساعه؟ مش قد نص ساعة باليوم؟ مجرد شوفوا اول ايش قد اول اربع حلقات. والله اقل، اول حلقتين احنا نشدينا. بالضبط. فبس سطوها، شوفوا كم حلقه. راح تصدق تشدكم، من المسلسلات اللي نادر نادر ما نقول انه لازم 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 تشوفها. يعني شلون فايكنج. فايكنج. لازم. انا فايكنج من النوع اللي اتمنى يصير عندي زهايمر حتى ارجع اشوفه. فايكنجز زين. هم كانت انه رهيبة. انساها؟ فايكنج رهيبه. فايكنجز رهيبه. رهيبه، حتى ورا ما شو اسمه مات، لا تقول اسمه، راجنار. راجنار. راجنار، لا شنو راجنار مال الشمس هاي راجناروك. راجناروك، كذا اريد اقول راجناروك. راجنار من مات ولده كملوا بالمسلسله، كانت رهيبه. anyway، هذا اللي احنا شفناه، ما صورنا بقية الحلقات حتى لا يصير الفيديو طويل، بس الاربع حلقات الجاية كل حلقة حنصورها، كل حلقة حنصورها لين ما نعرف شو يصير. ال reaction، إيه. ال reaction، بس هالمرة يعني شوي لين كنا تعبانين وقلنا حتى يصير الفيديو طويل وشوي صار كملنا. شوي. وين البارحة بالفراش متمددين وهيك هيك المسلسل. بالضبط. بس شنو احنا هيك والله، بس انا وغزوان ميتين تعب يعني. تعبانين. البارحة البارحة يوم طويل كان. كلش البارحة طويل. طويل اليوم. كلش نظفنا البيت، نظفنا السيارة، غزوان سوى الأضوية مال كريسمس، أنا صبغت شعري، سوينا أكل، اجتي صديقة مينا باتت يمها، سبحنا الجهال. وباوعنا مسلسل. وباوعنا مسلسل 1:30، بحيث يعني من نمت ما اقدر انام من التعب، يعني شايف؟ ورحنا، ما رحنا الجيم، كان عيد الشكر. كان ايه. ايه، كانت عطله. بس anyway، يعني لهالدرجة انه تخيل ايش قد احنا كان يومنا طويل، بس بقينا بالفراش هيك باعوا كل ساعة ماكس ما اعرف شنو. شلون من طلعت ماكس؟ ماكس من طلعت. اموت على ماكس، انا كلش احبها هي واديل، يعني احسهم شخصياتهم حلوه، يعني حلوه. شخصياتهم إضافة كلش حلوة. unique، كلش unique. هو هاي الحلو بالمسلسل، من يضيفوا لك شخصية ويخلوها ما راح تحسها انه شخصية مثلا ما لها داعي او ما او تكون مثلا كلش typical. كل واحد بيهم عنده شخصية بيها unique كلش، وهذا نفس الشيء، هذا واحدة من المسلسلات اللي حسيت وياها ويا فريندز. فريندز نفس الشيء. yeah، true. كل شخصيه، يعني مثلا من تشوفون كل شخصية ما ممكن احد بعد يمثلها. يعني هسه جاستن just داستن، sorry، داستن، هذا الولد ابو الكاسكيت والشعر الطويل، ما حد يجي. اتخيل غير ممثل يمثله نهائيا، لان هسه شكل داستن لطشه لو هنا. ستيف. نفس الشيء بالضبط. ستيف. فكلهم نفس الشخصيات، انه حرفيا صارت بشكل وتحسيهم. هي هاي شخصياتهم بالحقيقه. Yeah. ان شاء الله الحلقات الجايه مثل ما قلنا لكم حنصورها نصور reaction. حلقه حلقه. و يلا bye.